Qui était là chaque jour, qui était à l'écoute de tous les besoins d'Yana Kamli. Et voilà, je l'ai dit et je le répète, j'ai jamais été aussi bien entouré que sur ce plateau-là. Merci les amis. Technique. Et si tu me fais un tournage de la série télévisée, deuxième, Al-Qalb. Bravo Amin. سالينا وفرحان اكثر انني خدمت درت اكسبيريونس مع اون ايكيب جون اسبري جون عندهم الحب ديال الدومين عندهم لامور الدومين عندهم لا فوغ ديال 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 لار باش افونسيو في الدومين ده. كل واحد كيخدم كيحاول يدير لو ميور من في بوست ديالو عجبتني بزاف هاد الانرجي دو مو تروفي اونتر ليز انرجي بحال هذيك ما كيفرض عليا انا كممثل نكون في التوب نقدم كل ما عندي باش نكون عند حسن الظن ليكيب بعد اللي دايره فيا عاد الانتظارات اللي كيتسناونا عندي الناس اللي معايا اللي معاهم اللي تيقين فيا وحاطين فيا تيقتهم عاد البوبليك اللي كيتسنى منا داكشي اللي بغينا اللي كيتسنى منا داكشي اللي كنوجدوا ليه هويا دونك زورونا على الصفحة الرسمية ديال لالا مولاتي وتضغطوا على سبسكرايب باش توصلوا بكل جديد.